ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار الفوائد. والنهارده هنتكلم عن اسرار المراره وعلاقتها بالنباتات الطبيه وعلاقتها بالامراض بتاعتنا. وجهه نظري المراره واحد من اهم الاعضاء في الجهاز الهضمي، مش بس وظيفتها اللي هي تركز السائل المراري زي ما هنشرح في حلقه النهارده، اللي هي وظائف ابعد من كده بكتير واكتر من كده بكتير، وهنشرح بالتفصيل ازاي اللي انت تحافظ عليها وتقيها من الامراض ان شاء الله. مبدئيا كده، اول واحد او قبل ما نعمل اي حاجه، تعالوا اما ندخل جوه الجهاز الهضمي ونبتدي اللي احنا نشرح التفاصيل بتاعت عمليه الهضم بتتم ازاي بالراحه. اول ما انت بتاكل الاكل بتاعك بينزل في المعده. اما انت بتاكل والاكل بينزل في المعده بتنتج حمض المعده. حمض المعده ده هو اللي بيخلي المرارة، هو اللي بيساعد المرارة اللي هي تنقبض فتطلع السائل المراري بتاع المرارة بينزل في الاثنى عشر عن طريق كمان البنكرياس. هو كمان مع المرارة بينتج العصارة الهضمية، فالعصارة الهضمية بتكون من المرارة مع البنكرياس كمان بينتج معاها العصارة الهضمية بتاعته عشان هضم البروتين وهضم الدهون وهضم كمان النشويات. إذن اما احنا بناكل عملية الهضم فيها المعدة والمرارة والبنكرياس الثلاثة مع بعض بيتحدوا عشان يهضم الأكل اللي انت كلته. بعد ما انت بتاكل وبتهضم الأكل اللي انت بتاكله بيمتص الأكل عن طريق الخمائل اللي موجودة في الجهاز الهضمي. الخمائل دي عاملة بالظبط شبه الجذور بتاعة النبات، ما هي بتمتص الميه والاملاح من التربه وتطلعها للنبات عشان يتم عمليه التمثيل الضوئي. نفس القصه، انت عندك الخمائل دي بتمتص المغذيات بعد ما انت بيتم عمليه الهضم. دي عمليه الهضم. اول حاجه ما انت بيحصل لك الاعراض دي، اعرف ان دي في الغالب انت عندك التهابات مزمنه في المراره. ايه هي اعراض التهابات المراره اللي ممكن تحصل لنا على مدار اليوم واحنا ما نكونش واخدين بالنا اللي هي التهاب في المرارة او هي اللي عامل الكلام ده مشكلة في المرارة؟ رقم واحد، الانتفاخ الشديد. لان انت عندك السائل المراري وظيفة من الوظائف الاساسية اللي هو يمنع ان البكتيريا بتاعة الجهاز الهضمي يحصل لها زيادة نشاط، يحصل لها زيادة نمو. السائل المراري بيحافظ على ان تكون البكتيريا الحميدة اللي موجودة في الجهاز الهضمي تحت السيطرة، ما تكونش زيادة لدرجة اللي هي تعمل مصايب، لدرجة اللي هي تعمل مشاكل. أضف إلى ذلك إن السائل المراري هو المسؤول عن هضم الدهون، فأنت لما تاكل أكلة فيها دهون والدهون دي ما بتتهضمش كويس بسبب إن مثلا المرارة فيها التهاب مزمن، أو بسبب اللي هي فيها مثلا حصوات. وإحنا اتفقنا قبل كده مع بعض في حلقات كتيرة إن أي عضو يا جماعة ملتهب ما بيقومش بوظيفته كما ينبغي. فلو في التهاب في المرارة اعرف على طول ان المرارة وظيفتها ضعيفة، فيها ضعف في الوظائف بتاعتها. اذا انا لو كلت اكل فيه دهون بسبب عدم انتاج السائل المراري في الجهاز الهضمي عدل بسبب الالتهاب بتاعها، اول عرض يحصل هو الانتفاخ. تاني عرض، الم الجهة اليمين. المرارة مكانها في الجهة اليمين من الكبد، فالطبيعي جدا ان لما يحصل التهاب في المرارة يحصل الم في الجهة اليمين، وممكن يسمع كمان في الجهة اليمين من الخلف، من ناحية الخلف، من ناحية الظهر. فلو انت عندك ألم في الناحية اليمين من البطن او مسمع في ألم من الناحية اليمين من الظهر ومن ورا في نفس الناحية دي، اعرف على طول اللي هو من المرارة. رقم 3، القيء. لان انت عندك الالتهاب بتاع المرارة من الحاجات اللي بتسبب القيء، بسبب اللي هي بتعمل التهابات كمان في المعدة والاثنى عشر. رقم 4، الصداع الشديد وبالخاص الجنب اليمين، لان التهاب المرارة بيعمل ألم في الرقبة، في الفقرات العنقية الناحية اليمين والعضلات الناحية اليمين بتاعة الرقبة، فبالتالي كمان بيعمل صداع، فبالتالي انت بتحس بصداع شديد
كمان الصداع بيبقى ليه اسباب تانية هشرحها برضو تاني. رقم 5 الامساك. احنا السائل المراري ده يا جماعه عامل شبه الصابون. عارفين الصابون وظيفه السائل المراري اللي هو زي الصابون بالظبط، انت بتغسل ايدك بالصابونه والصابون السائل عشان تدوب الدهون اللي بتكون موجوده على ايدك وتشيل الاوساخ من ايدك. نفس القصه السائل المراري وظيفته اللي هو يعني يبقى عامل شبه الصابون، يزحلق الاكل، يزحلق السموم ويخرجها بره الجسم ويخليك ما يجيلكش امساك خالص. رقم 6 الحساسيه والهرش، وبالذات الحساسيه بتاعه العين. لو اما تلاقي عندك هرش في عينك شديد اعرف ان انت عندك التهاب في المراره. التهاب المراره دايما يا جماعه مرتبط بحدوث دهون الكبد. يعني دايما دهون الكبد من الحاجات الاساسيه اللي بتعمل التهاب المراره، واحد من اساسيات الطب الوقتي ان ارتفاع الدهون الثلاثيه في الدم من الاسباب الرئيسيه اللي بتسبب التهاب المراره. اذا لو انا عندي دهون على الكبد، ارتفاع في الدهون الثلاثيه في الدم، اعرف اللي انت هيحصل لك التهاب في المراره وهيحصل لك الاعراض دي بتكون بسبب ارتفاع الدهون الثلاثيه وبسبب التهاب المراره، كائنا ما كان السبب. واحد من الاسباب الرئيسيه زي ما هنشرح في الحلقه النهارده هو حدوث الدهون الثلاثيه وارتفاع الدهون الثلاثيه في الدم. طيب المراره ليها وظيفه مهمه جدا يا جماعه. المراره هي اللي بتفرز السائل المراري. السائل المراري ده قلنا عامل شبه الصابون كده بالظبط، بيدوب الدهون. فلما بيدوب الدهون بيخليها تتهضم، فانت تستفاد من الدهون الصحيه. احنا قلنا الدهون مش كل الدهون وحشه، في دهون صحيه وجميله، وفي دهون شريره ووحشه زي الدهون مثلا الزيوت المهدرجه او السمنه المهدرج، ده وحش. ولكن قصادها مثلا عندنا حاجه زي زيت الزيتون، زي زيت بذر الكتان وغيرها، زي زيت كبد الحوت. الحاجات دي مثلا كويسه ودهون حميده. الدهون الحميده الطيبه بيكون دايب فيها الفيتامينات. احنا عندنا 4 فيتامينات بيدوبوا في الدهون يا جماعه. فيتامين ألف اللي بيساعد العين اللي ما يحصلش فيها جفاف، وما يحصلش جفاف كمان في الجلد، يعني جلدك ما يقشرش بقى في الشتاء اللي احنا فيه. لو انت عندك تقشير في الجلد او عندك جفاف في العين، اعرف ان انت عندك على طول نقص في فيتامين ألف. فيتامين د اللي مسؤول ان عظمك يكون قوي جدا، والمسؤول عن الاكتئاب الشتوي. ناس كتير جدا بيدخل عليها الشتاء بيحصل لها اكتئاب، ده بيكون بسبب نقص فيتامين د. الحل الفيتامين د على طول. فيتامين كاف 1 وكاف 2 اللي مسؤولين عن تجلط الدم بطريقه سليمه. ما تلاقي نفسك كده وانت قاعد مناخيرك بتنزف، اللثه بتاعتك بتنزف او بتجيب دم، او في رائحه مش طبيعيه في الفم نتيجه وجود الدم في الفم او التهابات اللثه المزمنه، ده بيكون بسبب نقص فيتامين كاف، سواء كاف 1 او كاف 2. كاف 2 بيعمل حاجه مهمه جدا، اللي هو بيمنع ان الكالسيوم اللي بيمتص من اكلك ومن الالبان ومن كل المصادر بتاعه الكالسيوم يروح على الشرايين ويعمل مثلا التهابات مزمنه في الشرايين، ويعمل تصلب في الشرايين، ويعمل جير على الاسنان، ويعمل حصوه على المراره، ويعمل حصوه على الكليتين. عمليه التكلس الغير طبيعيه دي اللي بيمنعها فيتامين كاف 2. فيتامين ه اللي بيمنع الكبد الدهني، وبيمنع ضعف العضلات. لو انت عندك ضعف في عضلاتك اعرف على طول ان انت عندك نقص في فيتامين ه او فيتامين اي بمعنى صح. طيب اذا لو انا عندي التهاب في المراره، ولان المراره بتنتج السائل المراري اللي بيهضم الدهون اللي بتشيل الفيتامينات دي، فانا لو عندي التهاب مزمن في المراره او عندي كبد دهني، هيبقى الكبد والمراره غير قادرين على تمثيل الفيتامينات الدوابه في الدهن دي، فبالتالي يحصل لي امراض مرتبطه بنقص هذه الفيتامينات. يلا عشان نشرح مع بعض بقى ونشوف ايه كمان العلاج اللي احنا نستخدمه بالنباتات الطبيه عشان نعالج بيه التهاب المراره، وايه كمان العلم الجديد غير الوظيفه الاساسيه بتاعه المراره في هضم الاكل واللي احنا نستخلص الفيتامينات الدوابه من الاكل. لا، ده ليها وظائف تانية العلم اكتشفها حديث. طيب ايه اللي بيخلي المراره تلتهب؟ رقم 1 الوجبات السريعه. تعالوا كده نشوف تكوين الوجبات السريعه دي ايه. عباره عن مثلا حاجه زي الهمبرجر مثلا بيكون مقلي في الزيت. المراره قلنا هي اللي بتهضم الدهون، فلما بيكون في زيت مقلي زي الوجبات السريعه زي الطعميه مثلا، الاكل المقلي ده او الزيت المقلي ده بيعمل التهاب شديد جدا في المراره، لانها ما بتكونش اصلا وهي ملتهبه غير قادره على اخراج السائل المراري وهضم الدهون، فبالتالي بيحصل فيها مغص شديد جدا. يبقى اول حاجه
الوجبات السريعة والأكلات المقلية زي الهمبرجر في الوجبات السريعة، زي الأكلات المقلية اللي موجودة في البطاطس، زي الطعمية. دي بتأذي المرارة جدا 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 وبتعمل فيها التهاب شديد جدا. ده رقم واحد. رقم اتنين الأكل المقلي. رقم تلاتة البقول والسكريات والحبوب. زي ما احنا قلنا إن الدهون الثلاثية ودهون الكبد هي المسؤولة في الأساس عن حدوث التهاب المرارة. انت اما انت بتاكل سكريات كتير فوق الطاق بتاع جسمك، واحنا قلنا لتركيز السكر في الدم كله على بعضه 5 جرام او 6 جرام لكل لتر دم. فانت يعني كل اللي ماشي في جرام لكل لتر دم، فكل اللي ماشي في جسمك من الدم هو 6 جرام من السكر او 5 جرام من السكر، معلقة صغيرة بس من السكر. يعني ده كل اللي ماشي من السكر في دمك. فكل ما يحصل اما انت بتاكل سكريات كتير، حبوب كتير، بقوليات كتير، جسمك بيقوم ياخد السكريات دي ويحولها لدهون ثلاثيه. فالدهون الثلاثيه بتعمل التهاب في الكبد وبتتراكم على الكبد، بتعمل دهون على الكبد وبتعمل التهاب في المراره، وبتعمل تراكم شديد جدا في الاوعيه الدمويه اللي بتغذي المراره، وبتعمل تراكم في الاوعيه الدمويه اللي بتغذي القلب، وبتعمل التهاب في عضله القلب، تراكم في الاوعيه الدمويه اللي بتغذي الكليتين، وبتعمل ارتفاع في ضغط الدم نتيجه التهاب الكلى المزمن. فالتهاب الدهون بتعمل التهاب في كل جسمك، التهاب في الشرايين، التهاب في الجلد، التهاب في المفاصل، التهاب في كل جسمك. الدهون دي خطيرة جدا وبتيجي بسبب أكل السكريات والحبوب والبقول الكتير الزيادة عن اللازم. الدهون يا جماعة مش بس بتيجي من أكل الدهون، لا، الدهون ممكن تتكون نتيجة أكل السكريات للأسف. ده اللي شائع عندنا. رقم 4 موضوع المياه الساقعة. شوفوا انا ضد استخدام الميه الساقعه خالص، ما بشربش الميه الساقعه خالص. ليه؟ لان انت لما بتشرب الميه الساقعه دي بتعمل انقباض في الاوعيه الدمويه اللي بتغذي المعده، انقباض في الاوعيه الدمويه اللي بتغذي المراره. فبالتالي بتضعف الدوره الدمويه اللي رايحه للمراره اكتر ما هي ضعفانه. وانت بتحتاج الميه عشان اصلا تنتج السائل المراري جوه الكبد ويروح عند المراره يتخزن فينتج العصاره المراريه بطريقه سليمه. فانت بتحتاج الميه، فما بالك انت بتشرب ميه ساقعه. الميه دي بتعمل انقباض للاوعيه الدمويه بتاعه المراره، فبالتالي تعمل فيها التهاب وضعف شديد جدا. فانا مش عاوز تشربوا ميه ساقعه. اعملوا زي الصينيين يا جماعه. الصينيين بيشربوا الميه دافيه. الميه الدافيه افيد لانها بتفتح الاوعيه الدمويه بتاعه المعده، الاوعيه الدمويه بتاعه الامعاء، الاوعيه الدمويه بتاعه المراره، فبالتالي الدوره الدمويه بتاعتها تتحسن، فبالتالي تساهم بجزء كبير جدا في العلاج. رقم 5 هرمون الاستروجين. هرمون الاستروجين، سواء هرمون الاستروجين سببه اللي انا عندي مثلا كيس على المبيض، او سببه بسبب دهون الكبد غير قادر على تكسير هرمون الاستروجين كما ينبغي، او سببه اللي انا باخد اقراص منع حمل او حقن منع حمل، كل ده بيعمل التهاب شديد جدا في المراره. فانا لو عندي ارتفاع في هرمون الاستروجين كائنا ما كان السبب، فده بيضعف كمان مش بس المراره، ده كمان بيضعف وبيعمل انقباض في القنوات المراريه، فبيخليها يحصل فيها انقباض ويحصل فيها كمان ضعف شديد جدا، لدرجه ان هي ممكن تضمر بسبب زياده هرمون الاستروجين. فنخلي بالنا لو احنا بناخد اقراص منع حمل، اللي ده شيء ممكن يكون مؤذي للمراره بتاعتنا. هرمون الكورتيزول، هرمون التوتر العصبي. لو انت عندك توتر عصبي زياده ومزمن في جسمك نتيجه عدوى، نتيجه احداث مخلياك متوتر عصبيا، كل ده بيأذي المرارة جدا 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 بالسلب. لان هرمون الكورتيزول من الهرمونات اللي بتساعد المرأة اللي يحصل فيها تكوين حصوات. وعلى فكرة حتى المصريين لما في حد بينرفزهم بيقولوا الكلمة المشهورة انت فقعت لي المرارة. فكلمة فقعت لي المرارة دي او حصل فيها يعني التهاب شديد جدا بمعنى صح، هي كلمة حقيقية توحي بان في ضغط عصبي شديد حصل لهذا الشخص، فبالتالي حصل عنده التهابات في المرارة. فالعصبية بتعمل التهاب في المرارة على طول. طب ايه الوظائف الاخرى للمرارة غير قصة اللي هي تطلع السائل المراري المركز المسؤول عن هضم الدهون؟ في وظيفة تانية مهمة جدا. المرارة لها علاقة وطيدة جدا بالغدة الدرقية يا جماعة. عشان كده اي حد بيشيل المرارة ممكن بعد كده يحصل له كسوف في الغدة الدرقية. اي حد عنده التهاب مزمن في المرارة تلاقي عنده برضه كسوف في الغدة الدرقية. ليه؟ لان المرارة هي اللي بتحول هرمون الغدة الدرقية الغير النشط لهرمون الغدة الدرقية النشط. التحويل مش بس بيتم في المرارة، كمان بيتم في الكبد وبيتم في الكلى. فانت لو استأصلت
المرارة، فانت بتضعف الغدة الدرقية. فخلي بالنا من الموضوع ده، موضوع مهم جدا عن علاقة الغدة الدرقية بالمرارة. انت ما تستعجلش في استئصال المرارة لانها هتأثر بالسلب على الغدة الدرقية. هقول لك العلاج ان شاء الله. رقم 2، احنا قلنا ان السائل المراري ده عبارة عن صابون، هو المسؤول عن انت حتى تخش الحمام تعمل بيبي ما يحصلكش امساك. هو عشان صابون، وان الصابون احنا دايما بنستخدمه عشان نشيل الملوثات ونطهر بيه ايدينا، نفس القصه السائل المراري له دور مهم جدا في الامعاء والاثنى عشر، اللي هو مضاد للبكتيريا وبيمنع تكوين البكتيريا بزياده في الجهاز الهضمي، اللي هي بتعمل التهابات شديده جدا في الجهاز الهضمي وتعمل انتفاخ وقولون عصبي. فواحد من الاسباب الرئيسيه للقولون العصبي هو دهون الكبد والتهاب المراره وحصوات المراره. رقم 3، إخراج سموم الكبد مهم جدا، بتمسح الكبد من السموم يا جماعة، لأنها زي الصابون بتشيل الهرمونات اللي بتأذي الكبد، زي هرمونات الاستروجين اللي بتأذي الكبد، وكل الهرمونات والسموم المؤذية في الكبد المرارة بتنقبض وبتطلعها في البيبي بتاعك ويخرج مع المخرجات والفضلات بتاعتك. ليها دور مهم جدا في تنظيم سكر الدم. السائل المراري عشان يطلع من المرارة المركز بيعدي كمان على البنكرياس، والبنكرياس بيساهم كمان في افراز ايه ال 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 الانزيمات اللي بتساعد في هضم الطعام مع السائل المراري. فهو المراره والبنكرياس بينهم وبين بعض لغه، وبينهم وبين بعض هرمونات بيتحدثوا بها. فما بيحصل مشاكل في المراره هي مهمه جدا برضو في تنظيم سكر الدم وعدم حدوث ارتفاع سكر الدم وعدم حدوث السكر. لو حصل ارتفاع في سكر الدم، اعرف على طول ان انت عندك دهون على الكبد، اعرف على طول ان انت عندك كمان التهابات في المرارة. وانا هنا اتحدث عن السكر النوع الاول طبعا. طيب انا ازاي اعالج التهاب المرارة؟ رقم 1، في حاجة انا ما كتبتهاش معلش اكتبها دلوقتي، اللي هي البنجر. مهمة جدا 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 في علاج التهاب المرارة موضوع البنجر ده. البنجر فيه مادة فعالة اسمها بتاين. البتاين ده بيزود حمض المعدة، فلما حمض المعدة يزيد فبالتالي إفراز السائل المراري يزيد في الجهاز الهضمي، فبالتالي المرارة تتنظف من الأوساخ ومن الكوليسترول ومن الملوثات ومن الهرمونات ومن كل القرف اللي قابع فيها للأسف الشديد. فأنت كل ما تخلي معدتك قوية وتنتج حمض قوي، كل ما السائل المراري يكون هو كمان قوي جدا. يبقى رقم 1 البنجر، اكل بنجر كتير عشان احافظ على صحة المرارة بتاعتي. وفي حاجة مهمة جدا في البنجر يا جماعة، عند بعض الاشخاص ان هم بياكلوه بيطلع لون في البول محمر. ما تخافش، ده مش نزيف ولا اي حاجة، ده حاجة طبيعية عند ناس كتيرة جدا، فما تقلقش منها. رقم 2، هي انا كاتبها 1 عشان ما ذكرتش البنجر، فخلينا نقول 1 عشان نمشي بالترتيب. رقم 1 بقى الحمض الامين التورين. التورين امينو اسيد يا جماعه. الحمض الامين التورين ده موجود سبلمنت، موجود عندنا في متجر الصحه والغذاء لو حبيت تجيبه. الحمض الامين التورين هو من الحاجات الاساسيه اللي بتكون السائل المراري واملاح المراره. فانت لو عندك التهاب في المراره ننصحك دايما باستهلاك الحمض الاميني التورين. التورين ده يا جماعه كمان موجود في مشروبات الطاقة. تلاقي دايما كده مكتوب في مشروبات الطاقة، سواء اللي هي من غير سكر أو بسكر، تورين. وظيفته اللي هو بيمنع خفقان القلب اللي بيكون مصاحب للكافيين. التورين ليه وظائف كتيرة جدا في الجسم، من ضمنها إنتاج الأملاح بتاعة المرارة. رقم 2، خلاصة مرارة الطور أو أملاح المرارة. إما بيتكون حصوات في المرارة، حصوات المرارة دي ما بيدوبهاش إلا المرارة ذات نفسها، أملاح المرارة دي بتمنع برضو الإمساك، بتمنع المشاكل المرتبطة بالانتفاخ والكلام ده كله. فخلاصة مرارة الطور موجودة برضو في متجر الصحة والغذاء، وبرضو موجودة في الصيدليات في بعض المستحضرات اللي موجودة في الصيدليات، زي مثلا الاسبازمو اميريز مثلا. الاسبازمو اميريز بيبقى فيه موجود في كل الصيدليات المصرية، واعتقد في معظم الصيدليات في الوطن العربي بيكون فيه خلاصة املاح المرارة. بس الفرق الاسبازمو اميريز تركيز الاملاح بتاعة المرارة فيه قليل، عندنا التركيز كويس. رقم 3، فطر خميرة الأرز الحمراء. فطر خميرة الأرز الحمراء يا جماعة، احنا ده من النباتات الطبية اللي احنا بنستخدمها عندنا، اللي هو اسمه ريد يست رايس. بيمنع ارتفاع الدهون الغير صحية زي الكوليسترول، وزي الكوليسترول طبعا منخفض الكثافة، وزي الترايجليسرايدز اللي هي الدهون الثلاثية.
لان زي ما احنا قلنا في اول الكلام ان ارتفاع الدهون الثلاثيه بسبب اكل السكريات وبسبب اكل البقول وبسبب اكل الحبوب وبسبب الوجبات السريعه وغيرها من الحاجات اللي بتعمل التهاب شديد جدا في المراره. فبالتالي احنا بنستخدم فطر خميره الارز الحمراء عشان نخلي دايما مستوى الدهون الثلاثيه عندنا في المستوى الطبيعي المقبول للجسم وبدون ما تعمل مشاكل ولا التهابات في المراره ولا غيرها من الاوعيه الدمويه. رقم 4 المغنيسيوم، ده حاجه مهمه جدا. المغنيسيوم منشور عنه دراسات كتيره جدا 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 في علاج حصوه المراره. شوف، المغنيسيوم ده ليه اشكال وانواع. يعني انت عندك مثلا حاجه زي الملح الانجليزي، ده مغنيسيوم بس مغنيسيوم شديد. في المغنيسيوم مثلا ستريت، ده اللي هو بنستخدمه للمرضى كمان اللي عندهم حصوه على الكلى. في المغنيسيوم اوكسايد وجلوكونات، ده انا بفضله في المشاكل المرتبطه بالمراره، اخف نوع من انواع المغنيسيوم وما بيعمل ليونه في البراز بس ما بيعملش اسهال شديد جدا زي الملح الانجليزي مثلا. رقم 5 نبات الميلك سيسل او شوك الجمل او شوك اللبن. الخلاصه بتاعت شوك الجمل او شوك اللبن بتمنع حدوث التهاب الكبد وتمنع حدوث دهون الكبد، فبالتالي بتمنع حدوث مشاكل المراره. هو من النباتات الطبيه الجميله اللي الكبد بيحبها قوي والمراره بتحبها قوي لانها بتنظفه وبتمنع السموم فيه وبتخليه يبقى قوي جدا وما يحصلش فيه تشمع اللي بعد كده لا قدر الله ممكن يقلب بتليف في الكبد. رقم 6 الحمض الامين الميثيونين، ده حمض امين يا جماعه برضه موجود عندنا في متجر الصحه والغذاء، تقدر اللي انت تستخدمه عشان تعالج دهون الكبد مع حميه الكيتو. الدهون الكبد يا جماعه بتتعالج بحميه الكيتو، منشور عنه دراسات كتيره جدا. والصوم المتقطع الاخر منشور عنه دراسات كتيره جدا في انه بيعالج دهون الكبد. ولكن لو انت عندك حصوه على المراره، اياك ثم اياك ثم اياك تقرب من الكيتو لغايه ما تحل المشكله بتاعه حصوه المراره. لان حصوه المراره اما بيحصل فيها اما بيكون موجود حصوه في المراره، ما انت بتاكل اكلات فيها زيوت زي اللي موجود في الكيتوجينيك دايت، فبالتالي المراره بتلتهب نتيجه اللي هي ما بتكونش قادره على هضم الوجبات الكيتونيه. فانا لو عندي حصوه على المراره ما اقربش ناحيه الكيتوجينيك دايت، اللهم الا بعد ما انا اداوب حصوه المراره باستخدام النباتات الطبيه دي، او يعني اللي انت تعمل اي انا مش بحب قصه الاستئصال الجراحي للمراره عشان خاطر زي ما احنا قلنا ان هي ليها وظائف تانية غير قصه اللي هي مخزن زي ما بتقال. يعني انت لما بتروح للجراح اول كلمه بيقولها لك ده مخزن ملوش لازمه، لا مفيش الكلام ده حتى تركيب السائل المراري اللي بيطلع من الكبد والسائل المراري اللي بيطلع من المراره مختلف كليا. التركيز في السائل المراري بتاع المراره مختلف كليا، فانت بتفقد شيء مهم جدا في الهضم. بس انت لو شلت المراره بالفعل ممكن ان انت تستخدم املاح المراره بانتظام زي ما احنا قلنا، اما عن طريق الصحه والغذاء. عندنا المتجر بتاعنا هتلاقي فيه خلاصه املاح المراره او مراره الطور، او اللي احنا نجيب الاسبازمو اميريز ونمشي عليه بانتظام عشان نساعد جسمنا اللي احنا نعوض نقص السائل المراري المركز اللي كان موجود قبل كده والمراره كانت بتنتجه، عشان ما يحصلش عندي بس ضعف في الفيتامينز اللي احنا قلنا عليها ولا ضعف في الغده الدرقيه ولا يحصل لنا موضوع اللي هو الايه القولون العصبي وانتفاخ القولون الشديد. اذا الميثيونين من الاحماض الامينيه المهمه جدا لدهون الكبد. وبكده تبقى انت ان شاء الله باذن الله تعالى لو مشيت على الخطه الغذائيه دي وخطه النباتات الطبيه دي ان شاء الله ربنا يشفيك من كل الاوجاع بتاعه المراره ومن المشاكل المرتبطه بيها. ولازم تعرف حاجه مهمه جدا، ان المراره مش بس عضو بيهضم الدهون، واعراضه مش بس الم في الجنب اليمين، لا ده ممكن يعمل حتى الم في الكتف اليمين ويعمل لك صداع شديد جدا ويعمل لك حتى حساسيه في الجيوب الانفيه، حساسيه شديده في عينك. فتخلي بالك من الكلام ده، ممكن يكون من المراره وانت ما تعرفش. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. اتمنى ان انت تعمل لايك للفيديو، ما تنساش ان انت طبعا تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وما تنساش ان انت تشير الحلقه لاصدقائك على الفيسبوك وعلى الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.